اختي. اش كدير اختي؟ والله كتحيدي فيا. الو. بلاتي بلاتي بلاتي، اصبري صبري اختي صبري. انت واش منيت موسى اختي؟ موسى اختي، واش منيت اختي؟ يا رب العالمين. اختي اختي اختي، مالكي؟ السلام عليكم الخوت، ما تكونوا بخير وعلى خير. هاد السيدة بغات tester، حنا حاليا في كازا، تحياتي الناس ديال كازا. علاش بغيتي tester اختي؟ شحال دوزتي معاه؟ ن tester صاحبي، دوزت معاه عامين. بغيت نشوف راسي مع من وصل، بغيت نشوف واش كيبغيني، حيت هو دائما كيقول لي كنبغيك، وساراني كازا كاملة كما نقول لك. سارك كازا؟ كازا. درتيها مزيان. ساريسه. لا، واش درتيها ولا درتيها زعما ديك الدورة؟ لا، يعني راه ديما عامين وانا معاه، دائما كنخرج معاه، يعني فهمتي، خصني نعرف راسي معاه من واش يستاهل ولا ما كيستاهلش. oui، كاينه. الصراحة ما نكذبش عليك، انا ما شكاش فيه، كنظن غير يصدق، ولكن tester على الله وصافي. هذه النمرة اللي عطيتينا اختي؟ هي هذه. مرحبا. السلام عليكم. الو، السلام عليكم. خويا العزيز، كي داير؟ بخير هاني، كلشي مزيان؟ الحمد لله خويا، الله يحفظك، معايا؟ خويا العزيز، حنا واحد الشركة ديال les lives. اليوم عندنا واحد ال produit خرجنا نديرو ليه اشهار في الزنقه، تلاقينا واحد السيدة ربحات معنا جوج تليفونات قسيمه شراء ديال 5000 درهم وجوج ديال les abonnements. انت غتكون معاهم من الفائزين وغتاخذ انت وحده وغتقسم مع الربحه. غير هي باش تكمل الربحه هاد السيدة خصها تكون déjà en couple، دايرة شي relation في حياتها. يعني هاد السيدة هادي اللي معاكم دابا خصها تكون déjà en couple؟ اييه، قالت لينا رانا دايرة معاك relation. قلنا ليها ممكن تعطينا غير سميتو، الا كان vrai دايرة مع relation راه غتربحوا بجوج. معاك اخويا العزيز، معاك معاك. الا ممكن خويا العزيز، راه قلت لك غتربح انت معنا، الا ممكن تعطينا غير سميتها اللي كنتي لي معنا راه غتربحوا بجوج. واش ضروري السمية؟ زعما ضروري نقول سميه؟ ضروري ضروري خويا العزيز، الا عطيتينا سميتها راه غتكون انت معها من الفائزين. خويا، انا ما نخبيش عليك، عندي انسانه وحده في حياتي اللي كنبغيها وكتبغيني وهي راه عارفه، وغالبا 100% غتكون هي ياسمين. ياسمين، شو سميتك اختي؟ ياسمين. اسيل. خويا العزيز، هي ياسمين تهضر معاك. الو. الو. شكون ياسمين؟ كيفاش شكون ياسمين؟ شكون ياسمين؟ انا اسيل. وانت عارفه شكون ياسمين؟ كيفاش شكون ياسمين؟ كيفاش انا عارفه شكون ياسمين؟ وانت عارفاني مع عاود ياسمين. سولتك، قلت شنو لك بغيتي؟ شكون ياسمين؟ شنو؟ عاود سولتك، قلت لك شكون ياسمين؟ ياسمين راك عارفه. الا بقات فمك، الا ما نديرلكش شي مونتيف. شد اخويا شد. خويا العزيز، قول لي. اخويا. اختي، اش كدير اختي؟ والله كتحيدي فيا. الو. بلاتي بلاتي بلاتي، اصبري صبري اختي صبري. انت واش منيت موسى اختي؟ موسى اختي، واش منيت اختي؟ يا رب العالمين. اختي اختي اختي، مالكي؟ الله يهرسي يهرسي. اختي مالكي؟ اختي مالكي؟ واختي مالكي؟ واش انا شي test اختي؟ نوضي الله يرحم لك الوالدين، راه نمشيو الحالف على والو. واش هزه معاك موسى اختي؟ واش كتقريتي عباد الله ولا ما؟ اختي، واختي توقدي، واختي نوضي، واش شريفه نوضي اختي، الله يرحم لك الوالدين اختي. واختي واختي، هاكا خويا شد انا، حيد حيد الموس، حيد الموس اختي. ومالك اختي تتلاوحي بحال هكا؟ كتسمعني ولا لا؟ Voilà. واش ما كتسمعنيش اصاحبي نتايا ولا مالك كتمرضنا حتى نتايا؟ واخويا. لا، كنسمع كنسمع. أخويا. اخويا. وراه قلنا لك اخويا. انا كنسمعك. واخويا اسمعني، هاد السيدة هادي اللي انت ما راه كتهز موس في يديها وكتبغى تضرب راسها تقطع عرق في يديها، باغا تموت ليا هنا. فينك اخويا؟ الا كنتي كتعرفها جي لهنا قول لي شنو سميت هاد البلاصة فين كاينين نتوما، وجي اخويا ديها ولا جيب شي واحد من عائلتها يديها. حنا صافي جينا غنتيستيو ولا نوليو غاديين للحباسات. واخويا واش عارف اللي كاين؟ واش هي اخويا نمشي انايا نتزوج بها؟ صح، هي راه عارفه اللي كاين، راه هضرت معها في هذا الموضوع وعاودت هضرت معها، وهي اللي في راسها في راسها اخويا. باش انا ندي شي وحده مدوز مع الحماق ما يمكنش اخويا. كيفاش دي شي وحده مدوز معاها الحماق، دي وحده اخرى مدوز معاها واحد اخر الحماق؟ ياك بعدا مدوزه معاكم اللي ما باغينيش، علاش عامين وانت مجرجرني معاك؟ شوف يا طارش معاك، وانت اللي ما لاصقه فيا، كنقول لك أنا دابا اللي اجي كاين، اجي. كتقول لي لا. دابا اجي. فين غنجي؟ فين غنجي؟ قلت لك ماشي كنخشي صافي، راه هضرت معاك شحال هادي. كيفاش هضرتي معايا شحال خويا الا هادي؟ كنتي فين غتجي هضرتي عندها معايا اسمعني شحال؟ خويا، الا كنتي ياك عاد غتجي عندها البارح خرجنا الا كنتي غتجي قصارين عندها جيب شي بجوج. واحد، جيب شي واحد من عائلتها، هي راه الزمان مضى. ما كنعرف حتى واحد من عائلتي، كنعرفها غير هي اخويا، انا ما كنعرف حتى واحد من عائلتي. الا شديتك غندوز. شوف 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 شوف، غنقول لك واحد جوج كلمات ديرهم ببالك. سير كخيتي والله الا داتك. شنو؟ انا غنطبق معاك داك المثل ديال نديك انا يديك سيدي ربي. انا خايبة، ياك البارح بيت معايا، دابا وليت خايبة. ها انت غتشوف، ها انت غتشوف بعينك، استنى، ها انت غتشوف، ها انت غتشوف، راه عارفه فين كنلقاك. كنعرف نمشي نديكلاري بك اليوم. ملي كنتي كدورني في البراتش ما كنتش خايبة، كنت داك الساعة زوينة، دابا عاد وليت خايبة. والمهم نقول لك جوج كلمات، انت دير حسابك وانا غندير حسابي. شد اخويا تليفونك. اختي الله يرحم لك الوالدين، غنقول لك واحد الحاجة، اجي اختي صاكك الله يرحم لك الوالدين. شوفي شوف، انا عطيوك صاكك، سمعني دقيقة دقيقة، اصبر اصبر. شوف خويا تجي لعند راسك الله يحفظك، الكاميرا ما عطاكش. عرفتي اسمعي، انا شوف بيكون باقي في ديك الموس، الموس ما حطيتيهش هنا، صافي هاك اختي هو صاكك. غنشوف واحد ال plan، واحد ال plan الله يحفظك، وعندها شي موس خور ولا شي لعيبة، راه تولي جايبها عارف راسك وتولي خارجه علينا تما. ما بقاش متاكد اختي؟ ما بقاش عرفتي والله ما بقى. بلاتي اخويا حتى انت فرزتي، ها صبر صافي اختي شدي. شوف الله يرحمك الوالدين اختي ما ديري والو خويا، تجي لعندها راه كنتهزا مضا معاه. شوف هي كتهزا موس معاه، هي كتهزا موس معاه. واش كتسمعني اخويا؟ bonsoir اخويا. اختي الله يرحمك الوالدين، حلفي بالله ما غديري شي حاجة. والله ما غندير شي حاجة، غنديرها فيه ماشي في راسي. دابا اسمعني غنشرح لك، واش متاكدة ما غديري والو؟ قلت لك والله ما غندير شي حاجة في راسي، غنديرها فيه.